الدكتورة هدى عطية، أستاذ الأدب في جامعة كذا. خليني اقول كلمه كده. يعني الحقيقه يمكن بوجود لتعديل ميعاد مجلس القسم انا النهارده يعني ابديت اعتذاري، لكن الحقيقه لاني محبتي لهذا المكان، وخاصه يمكن البعض لا يعلم اني من ابناء شبرا الخيمه. يعني انا في مكاني الاساسي انا اشعر اني يعني كانت حوالين القصر يعني قريب كم قدم مربع واكون في بيت اهلي وامي رحمه الله عليها وربي. يعني فهذا المكان يذكرني بالكثير، بالاضافه لان قصر ثقافه شبرا الخيمه على وجه الخصوص يعني اقدر اقول ان انا ده المكان اللي خلاني افكر ان ادخل كليه الاداب وان اكتب كل رغباتي كليه الاداب، وان على مستوى الجمهوريه كليه الاداب، وان اكتب كل رغباتي قسم اللغه العربيه. والتقيت في هذا المكان بعدد كبير من الادباء الذين نحتفي باسمائهم حضورا وغيابا، منهم مجدي الجبري رحمه الله عليه، يعني عدد كبير، محمود الحلواني ربنا يديله الصحه، استاذنا واستاذي ويعني استاذ صادفه ويسرى حسان، واستاذنا سيد الوكيل رغم انه كان يحضر هنا يعني وافدا، فؤاد حجاج وغيرها من الاساتذه اللي كنت وقتها بضفاير، ودلوقتي ما زلت اقف قدامهم وانا اقول لهم يا عمي يا استاذي زي ما كنت بقول لهم وانا في سن صغير. ولا نعجب ابدا ان القليوبيه بهذا التاريخ العريق يجتمع فيها اليوم ما نسميه التقاء الخصوبه والابداع. والمساحه بين خصوبه الارض والابداع ليست بعيده، فكلاهما يسقيان من ماء واحد. هذا يروى من صبر وشغف الفلاح، وهذا يروى من صبر وشغف الانشاء. مساحه من التلاقي. وعايزه بعيدا عن الكلام المرسل اقول لكم ان محبتي للقليوبيه وللاصدقاء الاعزاء اللي دعوني اليوم الحقيقه يعني وجدت كبيره ان انا ما احضرش، رغم اني حالا خلصت معادي في الكليه. ده اللي دعاني ان انا اجي النهارده واقابل على السلم استاذنا حسن جو، هذا الرجل العظيم، وشاكره لكم طبعا تكريمه، شاكره له مرتين، مره ان قابلته تحت وانا بيني وبينه محبه كبيره، كما تربطني هذه المحبه بالاصدقاء اللي دعوني الى هذا المكان. ما بحبش الكلام المرسل كتير، لكن خلوني اقول قصيده شعر يمكن تبقى اكثر. دكتوره هدى شاعره فصحى خطيره. ما حدش يقول شاعره لاني بقوله على استحياء امام هذا الشعراء، هؤلاء الشعراء شاعر جميل زي شعر عمنا ويتكلم. شاعره فصحى خطيره على استحياء. انا كده كبير على استحياء. ايوه. ده رايك؟ ده رايك؟ لاني تراتيل هذا التراب ارفو تراب بدلع تهشم وطرز أدنى جذوع الجسد، أعلق في صدرة القلب ماء ينسال عطرا على واحة من عظامي أبدل بعض اللواتي التفأر. لي المجد للجسد الأغنيات، أنا المستضاءة بالطين بالنار والماء والياسمين، على حافة الروح أفنت خلاياي أردية العارفين. صعدت إلى حيث نور يمارس في الزهور الخفية، هو النبع أنت اتحدت به فاقرأ اللوحة كي تكشفي. سآوي إلى جبل من شغافي وليس جبال تعصم، فإلى أين وإلاه منه وإلا يمين. هنا نهر ملح ملثم يداري ملامح حزن بدمي، وكنت اصطفيت من الدمع خلا أعيذ من أن يكون الوفاء. يقول لي الدمع طيمته وحق رجائي إليك الطفل. صباحا سأصعد أرتق زهر عصيان جليل عصرته خمرا ليشرب منه صلصالي. سكرت؟ أنا ما سكرت، أسكرني قسم الذئب للشاة وذيبها سات لذتي.
أرأيتم نتيجة الاستحياء